السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم تحدي النكت أنا وطارق، ولكن قبل ما نبدي لا تنسون تضغطون على زر اللايك وتشتركون في القناة وتفعلون جرس الإشعارات حتى يصلكم كل ما هو جديد ومفيد. هيا بنا لنبدأ. كيف حالك يا طارق؟ هل أنت جاهزا للتحدي؟ تمام، أنا جاهز، ولكن يا شباب اكتبوا لي بالتعليقات ياهو إلي هو الأفضل في النكت. نعم، أنا جاهز. نبتدا في أول نكتة. أول نكتة لي: فد يوم أستاذ سال طالب: منو الحيوان الذي يكعدنه الصبح له أبويه أستاذ؟ محشين راحوا لندن شايلين كاميرا، فطلبوا من واحد أجنبي يصورهم، فلهم الأجنبي سمئيل، فو أحد قال: هذا شلون عرفنا زمايل؟ ها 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 ها. واحد قال لصديقه: اليوم أخلي البنات كلها تركض وراي. له شلون؟ قال: أبو جنتهن. ها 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 ها. أكو وحدة لت زوجها: إذا متت أنت غسلني. لها: أنت بس موتي حتى شعرج أشسوره. ها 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 ها. مره أكو محشلوله اشتريت هدوم للعيد. قال: ليش؟ هو أني شتريت لنفسي حتى اشتري للعيد؟ ها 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 ها. أكو واحد غبي خطف بنت غبية بنص طريق، أمت تعيط لها: تسكتين لو أنزلج لتله له راح اسكت أهلها. بس يا شباب، لنكون وصلنا إلى نهاية هذا الفيديو. لا تنسوا تضغطون على زر لايك والاشتراك في القناة وتفعيل جرس الإشعارات حتى يصلكم كل ما هو جديد ومفيد. وفي أمان الله. وها ملاحظة يا شباب، اكتبوا لي في التعليقات من هو الفائز.